ابويا قوم زيودي، قوم روح جيراننا، قلهم نريد خبزات، من تخبز امي رجع لكم وياهين. ابويا قوم يا عيني، شبيك ما بيك حيل؟ قوم قوم. منو؟ انا عمو. عمي شو تريد؟ عمو اهلي دزون على قرصتين خبز، ما خابزين اليوم. اي عمي صار تدلل، هسه اجيب لك. هسه وين صار ابني؟ دزيته على خبزات، قلت له منها من جيراننا وتعال، وين صار؟ ما تدري وين صار؟ هاك عمي هاي قرصين خبز. مشكور عمي. ابويا هاي طان خبزوت. عافية عافية بوليد عافية، ماكو طماطات. ابويا غير ما طاني ما قلت له. حتى يا بصله. هسه اروح له. هاي الخبزة ما تمض وحيده. يصيح اخوي الزغير خلي يجيب. وين اخوك وينه؟ هاي هناك قاعد يلعب. يلا دقد خليني اشوف اخوك وين صار. ابوه تخيت، خليني اروح اشوف ابويا شو يريد. ابويا قواك الله. ابويا وين كنت انت؟ وين صرت؟ كنت العب هناك يم جماعتي. شو تلعب هناك؟ كنت العب يم جماعتي. وين جبنا طماطات من دور جيراننا، امشي. يلا صار ابويا. امشي يلا خلينا نتغدى. منو؟ كل ساعة واحد داق الباب، شو تريد؟ قول. عمي ابوي دزنا على طماطة حمراء. عمي انا راح اجيب لك طماطة، بس بعد لا حد يجي. يلا صار عمي. هاي عمي هاي الطماطة، اقسمها بالنص، نص لك ونص لابوك. يلا روح انقلع. ابويا هاي الطونه طماطة. عافية ابو وليد عافية عافية. الله هذا لابوبه هذا والله، احمر احمر احمر. ابويا قالوا نص لك ونص لي. تعال ابوي اقعد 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 اقعد. هاك ابوي هاك هاك يا ابوي هاك. اي ابويا طين طين. هاك يا ابوي رحمة الله على روح موتاهم. هاك يا وليد هاك هاك، كل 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 اكل وراح من العالم. رحمة الله على ابويا ردينا ملح هاي. ابويا ما يجيب ملح. شوف جيراننا. ابويا اكل اقعد اقعد اقعد. ايه والله طماطة. ايه فزت 8-2. اعطيك اروح ادق الباب. منو؟ طلعني. عمي والله خبلتونا، كل ساعة واحد داق الباب، احكي شو تريد؟ عماد ماي. عمي تريد ماي؟ خبيز طيقكم، طماطة طيقكم، قولي تعال. ابوي عين ورا طبت بالشارع.